استاذ تركي، يعني تقدرون تخاطبون الدوائر بحيث يجون يسوون لك شغل. مثل عندك هسه البلدية حفرت لها بزل بنص الولاية وعافته، بزل بنص الولاية وعافته راح ينطم. شوف ايش طلع لك، طلع لك ماي وين؟ على هاي الدائرة، هاي الدائرة ما طلعوا عليها ما طلع، يلا جابوها الخيرين. ها ايش عندك؟ عندك هذا هنا ماي هم نفس الشيء، وهذا الملعب تشوفه، هذا الملعب هو الوحيد بالنصر وما شاء الله. شوف يعني البلدية هسه شو يصير لو تطلع لها شفر منها تعدل هذا المكان، الناس تجينا من غير الولايات. شفل واحد وقلاب واحد يسوي هاي الحفر على مود مي مال المطر مال هذا البزيل. امشي امشي شوف امشي، تقدر تخاطبون الدوائر وش سووا لنا شارع الهاش باوع. هسه اذا مواطن يقدم له على بوري تنتشر اربعة يلا يطلع وبيش يطلع. استاذ هو انا المدير لو انت؟ شو صار لك ساعة تسولف علي؟ انا هم نسيت. يلا يلا امشي يلا. ها تركي حبيبي كملت الوصولات؟ شغل الجبايه بيه خوش شغل لو لا؟ بشرني. وعيونك استاذ كملت الوصولات على اخر حبايه اللي راح تروح للمديريه واللي راح نوزعها للناس، وان شاء الله بين قوسين هذا الشهر راح اخليك تركب ارقى سيارة، احدث سيارة. مدبر هو هذا الموظف الزين. السلام عليكم. عين هذا الوصل مالتكم مال الكهرباء. حياك الله. يلا عينكم. مرحبا. تمام الله. روح. يا ولد. السلام عليكم. هلا قلبي. عم هذا وصلكم مال الكهرباء اليوم عليكم 50، هذا شهر عليكم 50,000. عمي تعال شنو 50 تضحكون علينا انتم؟ هي وين الكهرباء؟ هاي الكهرباء الوطنية مستمرة. ناس على الله على المولد، وشنو السلام عليكم. عليكم السلام. عمي الكهرباء عمي وين الكهرباء؟ الله يخليك ترفك لا الكهرباء شو اسمه عليك عليك. الله يعافيك. استاذ قلت لك هذا البيت ما دقه بعد. ذاك الشهر صلخني بوكس وهسه دفعني. انت البيت يدور مشاكل لا تروح له، روح للناس الفقرة هذول اللي يطون بسرعة. ايش بيك انت؟ بعد رحنا لهذا البيت قص لنا ابو ال 15، وبعدين ذاك البيت ذاك خوش بيت قصة ابو ال 50، مو عندك مسجلين اسمائهم؟ ذاك البيت يطلع. اي تمام، وبعد على مود نروح لذاك ذاك الدبل فاليوم ذاك زين خوش بيت. يلا هذا البيت اخذنا منه. اي اخذنا هذا البيت. هذا البيت انطبطه خوش بيت. هذا البيت يدفع دائما. السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك عيون؟ حياكم الله. شلونك؟ هذا بيتكم مو؟ اي بيتنا. هاي الوصل مال الكهرباء سددونا هسه لو بالدائره؟ بالدائره ان شاء الله نجيكم نسدد. يلا في مال الله. اقول لك شو كاتبين عليه الدار للبيع. ايش نسوي؟ بس لا تبيعوا. لا نريد نشتري لنا بيت افضل منه. معود خاف يجي واحد عكره. لا لا مشكور يعني. اقول لك ما شاء الله هذا خوش بيت. حضر له وصل قشه زينة. لا لا لا, لا هذا استاذ بيت المسؤول هذا. مسؤول؟ اي مسؤول. اي وش؟ استاذ انت ما لك علاقة، صاعدها صاعدها هذا الشيء. عاش ايدك. هاي هي. خير من الله. هو احنا نريد نصعدها. ها حبيبي طقت كهرباء. هلا حبيبتي مسدد. شو اخبار البيبي؟ والله البيبي الحمد لله هذا الشهر السادس ان شاء الله. انا ان شاء الله خير. السادس. اي. اوه طولت هاي. شوف الباب شوف الباب يا الدقة. صباح الخير مسندس. اخوي. اي هاي الوجوه الفليح الواحد يتصابح بيها خو مو اللي عندي. عين مسندس ليش ما مسددين الاجور اللي عليكم؟ هاي سادس شهر لكم. يا وانت ايش مدريك علي سادس شهر؟ كل شيء ندري شنو ايش مدريني؟ تدرون يا عزل عزاني شو سوى ابو سندس يطلع عندكم؟ اي عين اي كل شيء يطلع عندنا بالدائره وبلغيه لابو سندس اذا ما تجون تسددون ترى نقصه. قصة؟ اي. يا كان وين اروح اذا قصيتك؟ مشي حالك بشمعه عود. ابو سندس تعال ابو سندس هذا عندي قصة. السلام عليكم. شلونك عين؟ انتم ما مسددين اجور الكهرباء واذا ما اجيت تسددوا ترى نقص الكيبل. لا تقص عمي. يلا عليكم 20. هاي 20 اليك. وين نروح اذا قصيته؟ نديح احنا اذا قصيته. مفتوح الشارع. سجل سجل. المهم راح نطول هيك. كيو. ها تركي بشر حبيبي كملت الشغل وصولات مال الجبايه فيه الشغل لو لا؟ وعيونك الغالية استاذ رتبت لك الوصولات على اخر حبايه اللي راح يروح للمديريه واللي نوزعها للناس، وبين قوسين ان شاء الله هذا الشهر اخليك راتب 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 راتب. يلا كيو. ها تركي حبيبي بشرني كملت الشغل لو لا؟ الجبايات فيها شغل لو لا؟ وعيونك الغالية استاذ. يكب.